اليوم غادي نكملو التتمة ديال الوطني اللي بدينا، ودابا غادي نكملو الحل ديال التمرين. فين بقينا؟ بقينا في جيم في باء. وحسب limite x tend vers plus l'infini f de x، ثم استنتج أن المنحنى C f يقبل مقارب بجوار plus l'infini. دابا عاوتاني نحسبو limite tend vers plus l'infini ونشوفو التأويل الهندسي. كما ديما تنذكركم، راه في الفيديو السابق راه كنت درت فيهم المبادئ ديال les limites والتأويلات الهندسية والفروع اللانهائية. donc هنايا بالنسبة للتمرين باء غادي نكملو نحسبو limite x tend vers plus l'infini. donc هنايا في limite tend vers x tend vers plus l'infini f de x تساوي شنو؟ عندنا limite، لقينا بأن هذا اللي في المقام تيساوي moins l'infini، ياك؟ وال x اللي مضروبة في المقام في هاد x عامل واحد ناقص x ln x هي plus l'infini، يعني plus l'infini في moins l'infini تعطينا plus l'infini. donc هنا في المقام غادي تعطينا l'infini. donc limite x tend vers plus l'infini ديال واحد على l'infini تتساوي لنا zéro. انطلاقا من هاد التأويل ديال x tend vers limite plus l'infini تتساوي لنا zéro، تنستنتجو المقارب الآخر. يعني شنو نستنتج؟ أن المنحنى C f يقبل مقارب أفقي بجوار plus l'infini، هو المستقيم الذي معادلته y تساوي صفر. donc هذا كما قلنا تنذكر ديما حيت تنحسبو ال limite والطريقة ديال ال limite، راه داير فيديوهات قبل كيفاش نديرو نحسبوهم، وداير حتى المبادئ كيفاش نقدرو على حساب الطريقة ديال الحل اللي يمكننا نحلو بهم التمرين. donc هنا راه كيما شرحنا راه كلشي مبسط هنايا بطريقة، راني مبسط الأمور بطريقة مبسطة. donc هنا عاوتاني نستنتج التمثيل المبياني، نستنتج أن C f يقبل مقارب أفقي. قبيلة قلنا بالنسبة لل limite ات الأخرين يقبل مقارب عمودي، ودابا يقبل مقارب أفقي بجوار plus l'infini، والمستقيم الذي معادلته y تساوي صفر. donc دابا نمشيو عاوتاني للتمرين جيم. عندنا هنا في جيم قالك بين أن limite x tend vers zéro x supérieur zéro f de x تساوي plus l'infini. يعني وعاوتاني غادي نعاودو دابا نشوفو التأويل الهندسي. دابا قبيلة حسبنا في plus l'infini، دابا نحسبو ب x zéro على من على اليمين. وعاوتاني ولحساب ال limite قالك لاحظنا أن قالك بأن واحد ناقص ln x تساوي x ناقص x ln x. يعني إلا نشرنا داكشي اللي عندنا في المقام غادي يساوي لنا automatiquement x ناقص x ln x. وانطلاقا من x ناقص ln x، هي علاش درنا هاد الطريقة هادي؟ باش نلقاو كيفاش نخرجو ال limite ديال ال zéro plus و ال zéro moins. كما تشوفو معنا هنا في جيم، donc جيم نبين أن ال limite، حنا غادي نحسبو ال limite ات. شنو اكتشفنا هنا؟ ال limite ديال x tend vers zéro x supérieur strictement à zéro تيساوي ال limite ديال واحد على x عامل واحد ناقص ln x. اللي هادي شنو غادي تعطينا هنايا؟ غتعطينا داك ال zéro plus، يعني هادي كاملة هاد لتحت تساوي لنا بحال تقولو واحد على zéro plus، وواحد على zéro plus تعطينا هي plus l'infini كيما تتشوفو هنا. هنا حيت درنا ناقص ln x راه supérieur strictement supérieur zéro، هو ال limite ديال x حيت فرقناهم قبيلة كيما شفنا هنا، درنا لهم التعميل، يعني فرقناهم كل وحدة درنا لها باش نعرفوها واش كبر من ال zéro ولا صغر من ال zéro. هنا ناقص ln x لقيناها بأنها supérieur zéro، donc automatiquement limite x tend vers zéro plus ديال x ln x تساوي لنا zéro. يعني من خلال هاد الاستنتاجات ال limite تنعوضوهم في ال limite اللي عندنا، وتنكتشفو بأن ال limite في الآخر تعطينا واحد على zéro plus، وواحد على zéro plus هو plus l'infini. يعني التأويل الهندسي ديال هادي، المنحنى C f يقبل مقارب عمودي هو المستقيم الذي معادلته x تساوي صفر. donc هاد ال limite ات كاملين تنحسبوهم باش نعرفو التأويل الهندسي، والتأويل الهندسي هو هادشي اللي درنا دابا. donc دابا ندوزو للسؤال الثالث. عندنا عاوتاني ثالثا فيها ألف وباء وجيم. عندنا دابا في ثالثا عندنا ألف، نبين أن غنحسبو دابا الاشتقاق ديال الدالة، يعني la dérivée ديال f prime de x. donc x tend vers T de f اللي هو مجموعة التعريف اللي حسبنا قبيلة. donc automatiquement حيت غنبغيو نحسبو الاشتقاق ديال الدالة اللوغاريتمية، هي عندها قواعد ديالها كما تنقولو. هنا في ثالثا عندنا الدالة العددية f هي قابلة للاشتقاق على مجال التعريف، يعني automatiquement حيت غنبغيو نحسبو prime شنو تنحسبو؟ غنحسبو f de x، يعني غنديرو هادشي كامل نديرو له prime، حيت غنكون عندنا دالة فيها اللوغاريتم وفيها الكسر، الاشتقاق ديالها تيتكتب على هاد الشكل، هداك المقام تنديرو له au carré، والفوق تنديرو هداك الشيء اللي كان في المقام تنحطوه في البسط وتنديرو له prime، يعني تنديرو له الاشتقاق. وهداك الشيء اللي كان في المقام تنديرو له au carré. هذه هي الطريقة ديال الاشتقاق ديال الدوال اللوغاريتمية، حيت يكون عندنا كسر.